كم تبلغ درجة حرارة الشمس؟ 54. عبالي هسه احنا عندنا بالصيف. كم تبلغ درجة حرارة الشمس؟ كم مليون؟ ايه؟ 7. 7 مليون؟ وانتي؟ 8. 8. بالملايين هي الشغلة؟ ايه. كم مليون؟ اعتقد 16. قد؟ 16. هي هواية، هي هواية ما محسوبة. 100 تقريبا، 100 مليون. 100 مليون؟ اي. لك هاي 100 مليون احنا محترقين. اي هيك تقريبا. اي. عين درجة حرارة الشمس 100 مليون. اي شكو بيها. اي 54 مليون. هو قال 100 مليون. يلا هم. تعال. اغير السؤال لو لا؟ غيره. زين، كم عدد الأحبال الصوتية في جسم الإنسان؟ الأحبال الصوتية ايش قد؟ ايش قد؟ 5. 5؟ 5. 3. 3. أنت جاي تخوفنا بهاي أسئلتك. يعني نقول 8 يعني. 8. 3. 3. ركزوا زين، فكروا صح. ايش قد؟ 2. لا. 4. ايش قد؟ 4. جواب نهائي؟ اي. 5. 5؟ اي. سؤالك صعب كله. سؤالي صعب؟ 4 صحيح. 4. 4.